الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع آثار الذنوب والمعاصي. إخوة الإيمان، الذنوب والمعاصي من أعظم الأضرار على العباد والبلاد، بل كل شر في الدنيا والآخرة فأساسه ارتكاب القبائح والموبقات، وسببه اجتراح السيئات والمعاصي. وإن من أضرار الذنوب والمعاصي ما تضر بالناس عامة والمجتمع كافة. فمن تلك الأضرار أن المعاصي سبب لحرمان الأرزاق. يقول ابن عباس رضي الله عنه: إن للحسنة ضياء في الوجه ونورا في القلب وقوة في البدن ومحبة في قلوب الخلق. وإن للسيئة سوادا في الوجه وظلمة في القلب ووهنا في البدن وبغضا في قلوب الخلق. فكل هذه من آثار الذنوب والمعاصي. ومن آثار الذنوب والمعاصي أن المعاصي سبب الفساد في الأرض. قال تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. فالمعاصي تحدث في الأرض أنواع من الفساد، في الماء والهواء والزروع والثمار. والمراد بالفساد النقص والشرور والآلام التي تحصل في الأرض. وقد وردت أحاديث صحيحة عن أضرار الذنوب والمعاصي، ومنها عن ابن عمر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر المهاجرين 5 خصال أعوذ بالله أن تدركوهن: ما ظهرت الفاحشة في قوم حتى أعلنوا بها إلا أبتلوا بالطواعين والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا، ولا نقص قوم المكيال والميزان إلا أبتلوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان.
وما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. ورابعا: ولا خفر قوم العهد إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم. وخامسا: وما لم تعمل أئمتهم بما أنزل الله في كتابه إلا جعل الله بأسهم بينهم. رواه ابن ماجه والحديث في السلسلة الصحيحة. إخوة الإيمان، وهذه أضرار الذنوب والمعاصي على العباد والبلاد. ومن أضرار الذنوب والمعاصي أن الذنوب والمعاصي سبب لتسلط الأعداء، فقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله عليكم أن يبعث عليكم عقابا من عنده ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. ومن أضرار الذنوب والمعاصي أنها سبب لإزالة النعم. قال علي رضي الله عنه: ما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بتوبة. فمتى غير العباد أسباب رضا الله بأسباب سخطه غير الله عليهم الحال وأزال منهم النعم. قال تعالى: ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة نعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. قولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ومن أضرار الذنوب والمعاصي أن المعاصي سبب للأمراض النفسية بين أفراد المجتمع، بل الذنوب هي الأمراض ولا دواء لها إلا بتركها. والأمراض والذنوب والمعاصي هي كأنها مرض، وهذه الأمراض لا شفاء لها إلا بتركها. ومن أضرار الذنوب والمعاصي أنها سبب لمحق البركة من العمر ولمحق البركة في العلم والعمل. قال تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم
وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.